الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. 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 هدى للمتقين. هدى للمتقين. هدى للمتقين هدى للمتقين. الذين يؤمنون الذين يؤمنون بالغيب بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما ومما رزقناهم رزقناهم ينفقون. ينفقون. الذين يؤمنون الذين يؤمنون بالغيب بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما ومما رزقناهم رزقناهم ينفقون. ينفقون. والذين يؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل إليك بما أنزل إليك وما أنزل وما أنزل من قبلك من قبلك والذين يؤمنون والذين يؤمنون بما أنزل بما أنزل ميم کو کھینچنا ہے بھائی کیا مدہ ہے بما أنزل بما أنزل إليك إليك ابھی میم کو کھینچنا ہے وما أنزل وما أنزل من قبلك من قبلك وبالآخرة وبالآخرة هم يوقنون هم يوقنون وبالآخرة وبالآخرة هم يوقنون هم يوقنون. صدق الله العظيم.